لنا كوب كريمه وننزل عليه كوب شوكولاته تقريبا 180 جرام. نحركهم تصير طبقه للكيكه رهيبه مره. طبقه الشوكولاته خليته شوي تبرد. نقطع معكم الحين وشوفوا من الداخل. بسم الله. كيكه مره طريه. شوف ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. شوف كيف الكيكه رطبه طريه مره. بسم الله ما شاء الله.